السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ اتكلمنا قبل كده عن استقبال الفراخ في العمر الصغير، وازاي ان انا اشتغل على ان الفرخ يرمي معايا وزن في العمر الكبير من وهو لسه صغير. عندي لازم اهتم بالفرخ وهو صغير في اول 10 ايام، الاسبوع الاولاني ده، عشان الفرخ يرمي معايا اعلى وزن ايه وهو كبير. طيب انا عملت كل حاجة واهتميت بالفرخ، استقبلت تمام، ظبطت الفرشة بتاعتي. ارتفاع الفرشة بتاعتي كانت 5 سم في الاستقبال زي ما قلنا في الصيف. ارتفاع الفرشة بتاعتي سواء كانت نشارة أو تبن 5 سم. المكان بتاعي حلو زي ما انتم شايفين، المساحة مظبوطة، المساحة مش ضيقة ولا حاجة. الفراخ بتلعب قدامكم اهي، الحيوية كويسة، كل شوية بتابع الفراخ، ببص على الفرخ من ورا لو في إسهالات أو في الكلام ده. طيب أنا عامل كل حاجة تمام، ومع ذلك بلاقي في عيوب خارجة عن إرادتي. يعني في عيوب أصلا بتبقى جاية من المعمل، أنا ما خدتش بالي منها وأنا بفرز الفراخ. او ممكن ما تكونش ظاهره ليا، زي السالمونيلا ما بتظهرش الا لما انا باخد الفرخ. يعني انا ببقى فرزت الفرخ كويس جدا، واهتميت بان انا اجيب حاجه كويسه، حركته وحيويته وكل حاجه من عند البياع قبل ما اشيله من مكانه. طيب خدته عندي، بدا من اليوم التاني التالت يظهر عندي فراخ بتموت، الكلام ده، جيت ابص لقيت دي سالمونيلا. او انا نفسي عملت عيب، عملت حاجه غلط في الاستقبال، بوظت معايا الفرخ. الفرخ ما بيكبرش، الفرخ بينفق بيموت كتير او ما بيكبرش، الكتاكيت بتاعتي مش مظبوطه، حاسس انها كشه، فيها اي مشكله، اي مشكله ايا كانت المشكله ديت، الطير فيه اي مشكله عندي. طيب انا اعالج المشكله دي ازاي؟ هقول لكم على نوع علاج كده. يعني العلاج ده حاجه ما حصلتش. العلاج ده الفرخ وهو بيموت ما شاء الله بعد عون ربنا طبعا، يعني الفرخ ده وهو بيموت بيقومه لك تاني. والله بقى سواء كان العيب جاي من المعمل، يعني الفرخ كان فيه عيب انا ما شفتوش زي السالمونيلا زي ما قلنا، او ان العيب من عندنا انا بوظت حاجه في الاستقبال، ما عرفتش اظبط الفرخ، ما عرفتش اظبط جو، او ما عرفتش اظبط الفرشه بتاعته، ايا كان العيب. العلاج ده بيظبط الفراخ معانا تاني، بيرجع الفراخ تفور تاني، حتى الفرخ اللي قارمد ما عادش بيكبر. الكلام ده لا، تلاقي النافق واقف، ما عادش في موت. اول ما بتحط شويه الدواء دول هتلاقي ان شاء الله ما عادش في موت. الفراخ اتظبطت، النافق وقف خالص. الفراخ بدات تفور تاني معاك وتظبط تاني معاك، ومزاجها يبقى حلو وتنعنش كده. تمام. ايه هو الدواء ده؟ الدواء ده يا جماعه هو الفلوروكول، اسمه فلوريكول، والفلوريكول الماده بتاعته فلوروفينيكول. تمام. الفلوروكول ده في منه عبوتين قدامكم اهو، في منه عبوتين حجم كبير اللي هو ال 100 سم. طبعا في لترات، يعني احنا مش هنتكلم على اللترات. في منه اللي هو ال 100 سم ده لو عندي كميه كبيره شويه، لو انا جايب 100 فرخه او اكتر، تمام، 500 الكلام ده، ال 100 سم تكفي معايا. وفي منه اللي هو ال 15 سم او ال 10 سم، بوريها لكم اهي. تمام كده. دي الاعداد الصغيره، 20 فرخه، 30 فرخه، الكلام ده. الفلوروكول زي ما انتم شايفين، بص العلبه بتاعته عامله ازاي. علبة بنفسجي، هي لونها بنفسجي، مكتوب عليها شركة فارماسود. الشركة ديت شركة محترمة شوية. بنجيب الفلوروكول وهنحط على السقاية بتاعتنا سنتي على كل لتر مية، سنتي على كل لتر مية، أنا بوريه لكم أهو، سنتي على كل لتر مية. طبعا السقاية اللي هي ال4 لتر تاخد لها 4 سنتي، السقاية ال2 لتر 2 سنتي. هنشتغل بيه متواصل صبح وليل لمدة 3 أيام متواصل صبح وليل، هيظبط معانا الفرخه خالص. اي مشاكل في الفرخ هتتعدل. الفراخ انا بقول لك كده، الفراخ لو بتموت، لو بتموت هتلاقي الفراخ قامت وقفت تاني من مكانها. فهو بسم الله ما شاء الله ممتاز، علاج ممتاز بيظبط معاك. وعلى فكره مش شرط ان انا احطه عشان الفراخ عندي بتموت او بتنفق او الكلام ده. يعني انا ممكن اجيبه اصلا لو انا عاوز الفرخ بتاعي يبقى ماشي معايا مظبوط. انا مش ضامن هل المعمل فيه مشاكل ولا ما فيش فيه مشاكل. انا جايب الفرخ كويس وشايفه شكله حلو وبيجري وبيلعبوا تمام، بس مش ضامن هل المعمل اصلا بقى كان مظبط الدنيا جوه المعمل نظيف ولا في مشاكل ولا لا. ممكن اجيب الفلوروكول واستقبل بيه من عمر تاني يوم او تالت يوم سنت على اللتر ميه زي ما قلنا، هيظبط معاه الدنيا خالص. حتى لو في مشاكل من المعمل، ولا كأن المشاكل ده عندك ان شاء الله، ولا في سالمونيلا ولا اسهال ابيض ولا اسهال اخضر ولا اي حاجه من الكلام ده. الفراخ هتمشي معاك تمام في اول 10 ايام. طيب هل الفلوروكول ينفع في الاعمار الكبيره؟ ينفع برضه في الاعمار الكبيره، ما فيش في اي مشكله. بص ما شاء الله انا كنت معطش الفراخ، حطيت لهم الدواء قدامكم 1 سنتي على اللتر، يعني السقه الصغيره دي بتاخد لها 2 سنتي. مضاد حيوي ماهوش تقيل ولا حاجة، ومضاد حيوي واسع المجال ماهوش تقيل، بيشتغل معاك على كل حاجة، بيظبط الطير، بيظبط مناعة الطير، بيخلي الدنيا معاك تمام. طيب هل يشتغل على الفراخ الكبيرة؟ يشتغل على الفراخ الكبيرة، بس المفروض ما يتحطش قبل الذبح بأسبوع.
يعني فترة السحب بتاعته الفترة اللي بيقعد فيها في الجسم 5 أيام، فأنت المفروض تشتغل بيه في أي عمر عادي، وأفضل عمر العمر الصغير أول 10 15 يوم، لكن العمر الكبير يستحسن ما تحطوش قبل الذبح بأسبوع على الأقل عشان ناكل حاجة نظيفة ما يبقاش في أثر للدواء في جسم الطير ولا حاجة. علاج كويس جدا ممتاز لأي مشاكل للفراخ في العمر الصغير، بيفور معاك الفراخ، بيخلي الفراخ كمان ترمي وزن وتظبط معاك. الفرخ الضعيف الكلام ده تلاقيه فار وكويس وماشي مع الفراخ التانية، فما يبقاش عندك سردة كمان ان شاء الله. الفيديو الجاي بقى ان شاء الله هنبتدي بقى نشتغل بالخلطات اللي قلنا عليها قبل كده، خلطات زيادة الوزن. في خلطات نشتغل بيها مع الفراخ من وهي لسه كتاكيت من عمر 4 أو 5 أيام. ان شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم فيه عن الخلطات اللي بنحطها للفراخ، وهنقسم لكم طبعا الخلطات دي واحدة واحدة كده. اللي محتاج اي حاجة ان شاء الله التعليقات مفتوحة، انا تحت امركم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.